بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم مرة تانية كل طلاب وطالبات الصف الأول الثانوي. النهاردة بإذن الله هندرس sign of function. هندرس 3 functions: sign of the constant function دي في الأول، وبعدين sign of linear function، وبعدين بندرس sign of quadratic function. بالنسبة للconstant function والlinear function احنا درسناهم قبل كده في إعدادي، هنعدي عليهم بسرعة، ودايما بيسأل فيهم في أسئلة choose the correct answer وأسئلة complete. إنما الكوادراتيك فانكشن ممكن تتسأل في الاتنين، يعني ممكن تيجي في choose و complete، طبعا هما يعتبروا نفس السؤال الاتنين، وممكن تتسأل فيهم في الإساي questions، يعني يجيب لك إساي questions وانت هتكتب فيه. يبقى احنا هنا بنركز على ايه؟ بنركز على 3 functions بالنسبة مهمين بنتسأل فيهم دايما في الاختبار. بالنسبة للأولى والتانية سهلة جدا، بتتحدد بسرعة، ولكن الكوادراتيك فانكشن بتاخد مننا شوية مجهود. متنسوش تعملوا لنا لايك وشير للفيديو وسبسكرايب في القناة عشان نستمر في شرح ماث أولى ثانوي. First sign of the function. يعني إيه sign of the function؟ Investigating the sign of the function means to determine the values of the variable x اللي بنسميها domain of x اللي هي set x at which the values of the function f are as follows. ممكن تكون ال f of x دي positive. It means that f of x is greater than 0. ممكن تكون negative. It means f of x is less than 0. ممكن تكون equals 0. It means that f of x is equal to 0. يعني انت هتحدد الانترفلز الخاصة بالx اللي هي خاصة بالدومين of the function اللي هتكون فيه ال f of x دي positive greater than 0، واللي هتكون فيه ال f of x less than 0، واللي هتكون فيه ال f of x equals 0. يعني الاتنين هيكونوا مرتبطين ببعض، بس احنا دايما هنركز على ال values of x. ال values of x يبقى انت هنا علشان تعمل بحث للساين بالنسبة للفانكشنز بتحدد الانترفلز اللي فيها ال x بوزيتيف، لما يكون اللي فيها ال f of x بوزيتيف، واللي فيها ال f of x نيجاتيف، واللي فيها ال f of x equals 0. طبعا equals 0 يبقى انت كل اللي عليك بس بتساوي ال f of x او ال rule of the function بالزيرو، وبتحل الايكويشن عادي بتطلع لك ال values of x اللي هتخلي ال f of x equals 0. والكلام ده قديم برضو، احنا درسناه برضو السنة اللي فاتت. First Mr. the sign of the constant function. بالنسبة للconstant function is the same sign of c. طب ايه هو c اصلا؟ هو الكونستانت بنكتبها في الصورة f of x equals c. طبعا c is not equal 0. طيب بنأكد على الكلام ده ازاي؟ بنرسم لاين وبنسميه x axis، وبنرسم لاين تاني بنسميه y axis. خد بالك هما الاتنين perpendicular. ال c ده لو كان positive هتلاقي اللاين up x يعني فوق ال x بالظبط and intersect y in the point 0, c اللي هو بعد الناس بتسميه b، مفيش مشكلة، هو المهم ان هو constant وخلاص. 3 2 negative 5 and so on. بنقول هنا the function is positive for all x is an element of r. يعني الفانكشن هنا بتلاقيها positive، لو اداك الشكل ده بتلاقيه positive. طب معنى كده ان هي ايه؟ زي بالظبط الساين بتاعت السي، لو السي بوزيتيف يبقى الفانكشن بوزيتيف لاي فاليو تنتمي لاكس او لاي فاليو موجوده في الار. طيب بالنسبه هنا لو كان اللاين ده under x or down x or below x، يعني هياخد الشكل ده اللي قدامنا. هنرسم اللاين، اي برضو هيكون عندي الانترسكشن بوينت هي 0, c، بس c هنا هتلاقيها نيجاتيف. في الحالة دي بنقوله إن الفانكشن is negative for all x is an element of R. The function is negative for all x is an element of R. طب تعالى ناخد example على هذا الكلام. الكلام ده كله بيتحدد بسرعة، يعني زي إشارة بالظبط positive يبقى الفانكشن positive، negative يبقى الفانكشن negative. For example بيقول لي هنا determine the sign of each of the following functions، ومديني 3 functions. أول function عندي f of x is equal to 3. لو أنت هتحاول ترسمها هتحدد ال intersection point مع ال y axis.
طب الانترسكشن بوينت هتلاقيها ايه؟ هتلاقيها 0,3 وهترسم اللاين بتاعك. يبقى خد بالك هنا f of x is greater than Mr. 0. معنى كده ان انا هنستنتج على طول ان الساين of the function is positive. طب ليه؟ لان الكونستانت عندي positive، لان ال f of x positive greater than 0. بالنسبة للتانية معكوسة، الثابت عندك او الكونستانت نيجاتيف اللي هو نيجاتيف 2. برضو نفس الحكاية ممكن ترسمها بكل سهولة، لان الانترسكشن بوينت هنا هتكون 0,-2 واخدينها، وهترسم line is parallel to x axis. ده بالنسبة للكونستانت فانكشن لو فاكرين. يبقى اصبح عندي ال f of x هنا is less than 0. طيب ال f of x is less than 0. طب احنا هنستنتج ايه؟ the sign of the function is negative for all x Mr. is an element of R. نفس الحكاية برضو هنا الكونستانت نيجاتيف، معنى كده برضو هيبقى تحت هنا خالص اللاين under x axis، يبقى 0, negative Mr. 5 and 2 or 5/2 اللي هي 2 and 1/2 اللي هي نيجاتيف 2.5. يبقى ال f of x is less than 0 على طول the sign of the function is negative for all x is an element of R. Second, the sign of the linear function. كلنا عارفين شكل linear function وقلنا أي function لها form. f of x is equal to bx plus c. بعض الناس تقولها ax plus b، بعض الكتب تكتبها كده، بس كتاب المدرسة هتكتبها f of x is equal to bx plus c. يعني أنت عندك coefficient مضروب في ال x وبعدين plus c. ممكن ال c دي equals 0. لو c equals 0 هيبقى اللاين الموجود عندك passes through the origin point. خدناها السنة اللي فاتت. طيب ازاي بنعمل لها presentation على الجريد؟ دايما بتطلع لي slant line يا اما لاين مايل على ناحيه ايدينا اليمين، في الحاله دي بنقوله ان السلوب بتاع اللاين بتلاقيه بوزيتيف، يا اما بيكون سلانت لاين برضو بس مايل ناحيه ايدينا الشمال، وفي الحاله دي بنقوله ان السلوب نيجاتيف. طيب تعال نشوف بنحدد الساين بتاعت الفانكشن ازاي. بيقول لي to determine the sign of the linear function follow the steps. انت عندك خطوات لازم تمشي عليها. اول خطوه بتاخد الرول اللي هي f of x equals bx plus c بتساويها بالزيرو، يعني both f of x is equal to 0. طب في الحاله دي ايه؟ هلاقي ان bx plus c الاكسبريشن ده is equal to 0. طب دي ايه؟ دي equation. طب الفاريبل عندي مين؟ الفاريبل عندي x. طب ازاي اجيب الفاليو بتاعت الاكس؟ كل اللي عليك just move 3 to the other side to be negative and divide by b. يعني الاكس هنا بمجرد النظر equals negative c over b. طيب بعد ما جبت الاكس equals negative c over b هتحدد مكان الاكس دي على اللاين. خد بالك بقى وترسم اللاين بتاعك. طب انت رسمت اللاين ازاي؟ كل اللي عليك الاكس عند الفاليو negative c over b اللي هو فيكس بزيرو، يعني انت بتحدد هنا الانترسكشن بوينت مع مين؟ مع الاكس اكسس. تمام؟ بعد كده بتيجي تروح راسم اللاين الخاص بيه، يا اما x equals negative c over b هتاخد الشكل ده، قلنا هنا السلوب بيكون بوزيتيف ويكون اللاين مايل ناحيه ايدينا اليمين، يا اما ياخد الشكل ده مايل ناحيه ايدينا الشمال، يا اما ده يا اما ده هيطلع لي، يا اما ده يا اما ده. خد بالك بقى، يبقى انت بتحدد هنا الفاليو اوف x اللي عند الاف اوف x equals 0. طيب بعد كده بتعمل ايه؟ بترسم لاين تفصل الخط بالفاليو بتاعت الاكس اللي هي نيجاتيف c over b. بيقول لي هنا وترسم الشكل اللي انت شايفه ده، ادي الاكس وادي الاف اوف اكس. انا عايز ايه؟ انا عايز الساين الخاصه بالفانكشن. طيب انت هنا الخط عندك مقسوم حتتين، يا اما greater than negative c over b يا اما less than negative c over b. عند النيجاتيف c over b اللي هي الفاليو اوف x هتلاقي الفانكشن equals 0، يبقى دي اول حاجه بنقولها. طب هنا الاكس هتلاقيها نيجاتيف c over b greater than، يعني على اليمين بتبقى greater than. بيقول لي هنا الساين للفانكشن the same sign of the coefficient of x. طيب coefficient of x بنخسرها ايه؟ بنخسرها البي. عايز تقولها the same sign of b مفيش مشكله، يعني لو البي بوزيتيف هي هتكون بوزيتيف، طب ولو البي نيجاتيف هي هتكون نيجاتيف. يبقى تاني نقول تاني، اول حاجه عند الفاليو من نيجاتيف c over b الاف اوف x equals what؟ الاف اوف x equals 0. طيب عندي جزئين greater than negative c over b
هلاقي ان الساين اوف ذا فانكشن the same sign of the coefficient of x. يعني لو البي بوزيتيف يبقى هتقول بوزيتيف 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 وانت ماشي. طب لو البي نيجاتيف هتقول نيجاتيف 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 وانت ماشي. طب في الجزء ده، الجزء اللي على الشمال، يبقى الاكس is less than negative c over b. معنى كده بقى نقوله the opposite sign of b، يعني عكس b. يعني لو البي بوزيتيف انت هتكتب نيجاتيف، طب لو البي نيجاتيف انت هتكتب بوزيتيف، وهكذا and so on. طب تعالى نشوف اكزامبل على هذا الكلام. يراعى حفظ الرسمه دي او مذاكره الرسمه دي وفهمها كويس جدا. تعال نشوف اكزامبل على هذا الكلام هتسهل الموضوع اكتر معانا. اكزامبل بيقول لي هنا determine the sign of each of the following functions، ومديك 3 functions. اول function عندي f of x is equal to negative 2x minus 4. The first step just put f of x equals 0. So we get negative 2x minus 4 equals 0. To find the value of x we will divide by negative 2. هنعمل divided by negative 2 سهل جدا. ممكن تلاحظ بعينيك ان الايكويشن هنا is divisible by 2. يبقى على طول دي هتكون x plus 2 equals 0. Now we can deduce that x is equal to negative 2. خلاص هنرسم اللاين عند ال x equals negative 2. هنلاحظ ان ال f of x equals what؟ equals 0. تعالى بقى في الجزء ده هتلاقي ال x is greater than negative 2. طب في الحالة دي نقوله ايه؟ the same sign of the coefficient of x. ال coefficient of x هتلاقيه negative 2. the same sign معنى كده ان هي هتكون نيجاتيف، الفانكشن هتكون نيجاتيف. طب هنا ال x مستر is less than negative 2. the opposite sign of the coefficient of x او ال b عندي بنيجاتيف 2. the opposite sign، طب هي نيجاتيف يبقى انت هتكتب العكس. طب عكس النيجاتيف ايه؟ البوزيتيف. يبقى هتلاقيها ال f of x هتلاقيها بوزيتيف. باقي بس من خلال اللاين اللي انت رسمته او من خلال الدايجرام اللي انت رسمته انك تطلع لي بس الفانكشن تكتبها بالتفصيل. هتقول له كده f of x is greater than 0. طب لما ايه؟ لما ال x is مستر less than negative 2. طيب ال f of x is less than 0. طب لما ال x greater than negative 2. ال f of x equals 0 عند الفاليو دي لما ال x equals negative 2. نمبر 2 بيقول لي f of x is equal to x plus 3. أول خطوة هتساوي ال f of x equals 0. Now we can deduce that x plus 3 is equal to 0. كل اللي عليك just move 3 to be negative. Now we get x equals negative 3. خد بالك عند ال x equals negative 3 هتلاقي إن ال f of x is equal to 0. خلاص حفظنا. At the right x is greater than negative 3. هتلاقي the same sign of the coefficient of x. خد بالك ال coefficient of x عندك ب1. يبقى the same sign يبقى هتلاقيه على طول positive. طيب at x مستر is less than negative 3 على الشمال. هتلاقي ال opposite sign of the coefficient of x. ال coefficient of x قلنا positive يبقى على طول الساين الخاصة بال f of x لما ال x is less than negative 3 هتلاقيها negative. يبقى على طول أقول ال f of x is greater than 0 لما ال x is greater than negative 3. ال f of x على طول less than 0 لما ال x is less than negative 3. أما ال f of x equals 0 لما ال x equals negative 3. بالنسبة للفانكشن اللي بعد كده هنساوي ال f of x equals 0. دي أول خطوة عشان نجيب ال value of x لما ال f of x equals 0. يبقى على طول half x minus 5 equals 0. يبقى على طول half x equals 5. just multiply both sides by 2 اللي هي reciprocal الخاص بال 1/2. يبقى على طول ال x equals 5 times 2 equals 10. يبقى على طول ال x 10 لما ال x equals 10 على طول ال f of x هتلاقيها equals 0. ما تنساش الحتة دي مهمة جدا. بعد كده بنقوله x is greater than 10 و x is less than 10. greater than 10 the same يبقى على طول هنا هتلاقيها positive. less than 10 على طول هنقوله it's the opposite sign of the coefficient of x. يبقى على طول هتكتب هنا negative. كتبت هنا positive negative، كتبت هنا negative positive لو انت عايز تحفظ يعني. يبقى بنقوله ان ال f of x is greater than 0 if x is greater than 10. f of x is less than 0 if x is less than 10. f of x equals 0 if x equals 10. ده بالنسبة للكونستانت، ده بالنسبة لللينير فانكشن ازاي نعمل determining للساين of the function الخاصة بيها. next example مهم جدا. بيقول لي draw each function، يعني هنا هيستخدم الدروينج.
يبقى لما قال لك draw يبقى هنستخدم drawing، مش هنستخدم الالجبريك way او الالجبريك ميثود، مش هنشتغل algebraically، هنشتغل بالدروينج. then determine the sign of each function. كلنا عارفين كنا بنرسم اللينير فانكشن ازاي. في كذا طريقه لرسم اللينير فانكشن بسهوله، لكن الطريقه اللي احنا متعودين عليها من السنه اللي فاتت هي التيبل. كل اللي عليك هترسم تيبل وهتحط values للاكس وvalues للاف اوف اكس، هتستنتجها باستخدام الرول. طب ايه اشهر 3 values بناخدهم؟ هو ال1 والنيجاتيف 1 والزيرو. f of 1 هتشيل الاكس وتحط بدالها 1، هيطلع لك عندك 3. half of 0 0 plus 2 is equal to 2. half of negative 1 خد بالك عشان بعض الناس بتتلخبط في النيجاتيف ساين، negative 1 plus 2 is equal to 1. بعد كده بترسم الاكسيز الخاصة الاكس والواي وبتحدد البوينتس الموجودة عندك. أول بوينت موجودة عندي هي مين؟ هي 1 3. طبعا الرسم على الجراف بيبر بيكون أسهل. هحط ال 1 3 سهلة جدا، وبعدين 0 2 اللي هي الانترسكشن بوينت مع الواي اكسس، دي بتيجي بمجرد النظر. بعد كده عندي نيجاتيف 1 1 نيجاتيف 1 1 وبنرسم اللاين. هتلاحظ من خلال اللاين ايه؟ انك انت عندك سلانت لاين، الفاليوز اللي فوق دي بتلاقيها بوزيتيف، يبقى على طول هنا الفيصل عندك x is equal to negative 2، يبقى f of x is positive if x is greater than negative 2. لو بصيت لتحت هتلاقي الفاليوز بتاعت الاكس هتلاقيها مستر less than negative 2، هتلاقي الاف of x مستر هتلاقيها هنا نيجاتيف. يبقى بنقوله من خلال رسم يمكن تحديد الفانكشن عندي بوزيتيف ولا نيجاتيف ولا equals 0. يبقى على طول f of x is positive when x is greater than negative 2 or at x is greater than negative 2. ملاحظين شكل الرسم فوق اللاين فوق. بنقوله f of x is negative when x is less than 2. خلاص آخر حاجة عندي f of x بتلاقيها equals 0 if x is equal to negative 2. بالنسبة للفانكشن التاني نفس الأسلوب، هنرسم تيبل وهناخد f of x and x. أشهر 3 values هما 1 و 0 و negative 1. f of 1 هيبقى 2 minus 1 is equal to 1. f of 0 هيبقى 2 minus 0 is equal to. f of negative 1 is equal to 2 minus negative 1. بعد الناس تلخبط فيها 2 minus negative 1 يبقى 2 time 2 minus نيجاتيف داخل على نيجاتيف هيديك بوزيتيف، يعني 2 plus 1 is equal to 3. كل الكلام ده بمجرد النظر. بنرسم الجراف الخاص بينا بالنسبة للبوينت الأولانية 1 1 نمشي 1 ونطلع 1 0 2 نيجاتيف 1 3. هتلاحظ أصلا إن اللاين ده مايل ناحية ايدينا الشمال بيديني الوضع التاني. طب ليه؟ لأن الكوفيشنت اوف اكس نيجاتيف، أو لأن السلوب الخاص باللاين هتلاقيه نيجاتيف. الكلام ده خدناه السنة اللي فاتت. هتلاحظ لما الاكس is less than negative 2 هتلاقي ال f of x بوزيتيف، ده الجزء ده البوزيتيف، وبالتالي بنقوله f of x is positive or negative سوري، يعني هو هنا بدأ بالنيجاتيف سوري، أنا كاتب النيجاتيف بس أنا قلت لك البوزيتيف الأول. نيجاتيف لما ال x is less than 2 سوري greater than 2، هنا الجزء ده 2 3 4 وأنت ماشي هتبقى يديك الجزء اللي تحت، البوينت هتلاقيها تحت، وبالتالي f of x is negative when x is greater than 2. f of x is positive لما ال x بقى less than 2، وبعدين f of x is equal to 0 when x equals 2 اللي هي الانترسكشن بوينت مع ال x axis. يبقى انت من خلال رسم الفانكشن او اللينير فانكشن ممكن تحدد هنا الساين الخاصة بالفانكشن، حتة مهمة جدا ممكن تسأل فيها في الاختبار. third نيجي بقى للحاجة المهمة عندنا في الدرس اللي هي sign of the quadratic function. كلنا عارفين الكوادراتيك فانكشن وشكلها، درسنا كل الحصص من اول حصه لحد اخر حصه المره اللي فاتت شغالين في الكوادراتيك فانكشن f of x is equal to ax squared plus bx plus c. دي جنرال فورمولا الخاصه بينا. طيب احنا عندنا كام حاله هنا في الكوادراتيك فانكشن؟ عندنا 3 حالات، حالتين بيجوا بسرعه وحاله واحده بتغيب معانا. طيب الساين اوف ذا كوادراتيك فانكشن بتعتمد على ايه؟ بتعتمد انك بتجيب الفاليو للديسكريمنت. يبقى ده اول خطوه، بيقول له اهو to determine the sign of the quadratic function follow the steps. اول حاجه بنقول له find the value of the discriminant b squared minus 4ac اللي هو داخل في كل حاجه.
طيب b squared minus 4ac والكلام ده خدناه قبل كده، ممكن يطلع لي بوزيتيف، ممكن يطلع نيجاتيف، ممكن يطلع equals 0. وبالتالي احنا عندنا هنا 3 حالات. نمبر 1 b squared minus 4ac is less than 0. لما يكون نيجاتيف ايه اللي بيحصل؟ ما بيحصلش اي حاجه، بتقول له كده the sign of the function f if the same sign of the coefficient of x squared. وبالتالي دي سهله، يعني لو طلع الديسكريمنت عندك نيجاتيف is less than 0 على طول بتقول له الساين للفانكشن زي الساين بتاعه ال a. طب ال a هي ايه؟ هي ال coefficient of x squared. طيب بياخد الشكل ده لو احنا هنرسم بياخد الشكل ده، مفيش intersection point مع الاكس، يا اما opened up يا اما opened down. يبقى على طول هنا بنقول له هنا f of x is greater than 0. ليه؟ لان هو opened up. وبالتالي هنا طبعا قلنا لما يكون opened up upwards بتلاقي ال a positive او ال coefficient of x squared بتلاقيها positive. وبالتالي هتلاقي الفانكشن كده كلها فوق اهي، معناها ان ال f of x is greater than 0 يعني positive for all x is an element of r لأي value بالنسبة للx. الحالة التانية بنفس الأسلوب برضو، لما ال a is less than 0 هتلاقيه واخد الشكل ده opened down، يبقى ال a هنا is less than 0 على طول هتلاقي الفانكشن كلها نيجاتيف، يبقى f of x is less than 0 for all x is an element of r. يبقى دي أول حالة هتقابلني لما الديسكريمنت يكون نيجاتيف أو يكون less than 0. بناخد example بسيط بيقول لي determine the sign of each of the following functions ومديني 2 functions. الفانكشن الأولى f of x equals x squared plus 2x plus 5. أول خطوة هنعملها إننا هنحسب الديسكريمنت a equals 1 b equals 2 c equals 5. كل دي بتحددها بمجرد النظر، دول اللي أنت هتستخدمهم. طب الديسكريمنت كلنا حافظين الاكسبريشن b squared minus 4ac، كل اللي عليك just substitute، يبقى 2 squared minus 4 times 1 times 5 هتكتبها على طول وتحاول تحسبها 4 minus 4 times 1 times 5 يبقى على طول 4 minus 20. 4 minus 20 is equal to negative 16. طلع نيجاتيف، يبقى على طول هنقول له كده من غير رسم من غير أي حاجة إن ال b squared minus 4ac is less than 0. So if f(x) is what? The same sign of x squared. ما تنساش the same sign of x squared. The same sign of x squared. Mister the same sign of the coefficient of x squared. حددها أكتر. طب ال coefficient of x squared هنا هتلاقيه positive. يبقى على طول هنقول له f of x is positive for all x is an element of r. طبعا الموضوع سهل وبسيط أهو. تعالى الناحية التانية. الناحية التانية ممكن تحددها بمجرد النظر زي دي بالظبط، طبعا هيبقى opened down، يبقى هيبقى نيجاتيف على طول عشان تكون عارف. يبقى على طول هنا a equals negative 1 b equals 2 c equals negative 6. Now we can deduce that b squared minus 4ac نقدر نحسبها، يبقى على طول عندي 2 squared minus 4 times negative 1 times negative 6 so is equal to، ممكن تستخدم الكالكوليتر لو انت عندك مشكلة، يبقى 4 minus 24 is equal to negative 20. Negative 20 is negative، يبقى b squared minus 4ac is less than 0. يبقى الحالة هنا إن the sign of the function the same sign of the coefficient of x squared. The same sign of x squared. ال x squared الساين بتاعتها negative، يبقى على طول هنقوله إن ال f of x is negative for all x is an element of r. طبعا الحالة دي بتطلع لي بسرعة أو بمجرد النظر بتقدر تحددها، مفيهاش أي مشكلة. وكذلك برضو الحالة اللي بيبقى ال discriminant equals 0. تعال نشوف الحالة اللي بعد كده. نمبر 2 بتلاقي ال b squared minus 4ac is equal to 0. في الحالة دي بنقوله كده there are two equal roots of the equation. Let each of them is equal to L. يعني كل واحد ايه منهم equals L اللي هو هيبقى يمثل واحد بس. The sign of the function is the same sign of A. برضو the same sign of A هي نفس الحكاية. هتقول إن ال f of x is equal to 0 when x is equal to L. قدامك شكلين، يا إما opened up يا إما opened down، وفي الحالتين هتلاقي إن الكيرف لامس ال x axis. هنقوله كده في الحالة دي طبعا opened down يبقى على طول ال A is greater than 0 يعني positive، وبالتالي f of x is greater than 0 for all x is not equal L. يعني
ما عدا عند ال x equals L أو f of x equals 0. وكذلك لما ال a is less than 0 بتلاقي ال f of x less than 0. For all x Mr. is not equal L. عند ال L ال f of x equals 0. تعال نشوف exercise على هذا الكلام. الإكزامبل اللي عندي بيقول لي determine the sign of each of the following functions ومديك 2 functions. الفانكشن الأولى f of x is equal to negative x squared plus 6x minus 9. طبعا كلنا عارفين ال perfect square trinomial. هتلاقي ال a equals negative 1 b equals 6 c equals negative 9. هنحسب ال b squared minus 4ac عادي جدا. يبقى 6 squared minus 4 times negative 1 times negative 9. خد بالك بقى 36 minus 36 سهلة جدا is equal to 0. علشان نحدد بقى الروت او الروتس الخاصة بيها هحط البوت f of x equals 0 واحل الايكويشن. يبقى negative x squared plus 6x minus 9 equals 0. هنعملها times negative 1 عشان نسهل الموضوع. يبقى x squared minus 6x plus 9 equals 0. ده perfect square trinomial. We can write it as x minus 3 raised to the power 2 equals 0. We can deduce that x minus 3 equals 0. Now x is equal to 3. يبقى خلاص ال x equals 3 بنقول له على طول ان الفانكشن have the same sign of the coefficient of x squared اللي هي الايه اللي هو negative 1. يبقى الفانكشن هنا هتلاقيها كلها نيجاتيف بس ما عدا ايه ال x is not equal what القيمة الفاليو دي اللي هي 3. يبقى بنقول على طول f of x is less than 0 when x is not equal 3 is not equal 3. طيب اللي بعدها برضو زيها a equals 1 b equals negative 2 c equals 4. هنحسب ال discriminant. يبقى b squared minus 4ac is equal to what? b squared يبقى negative 2 squared minus 4 times negative 1 times 1. negative 2 squared means 4. يبقى 4 minus 4 is equal to 0. هتحدد الروت. Both of x is equal to 0. Now we can deduce that x squared minus 2x plus 1 is equal to 0. We can write it as x minus 1 raised to the power 2 equals 0. Now we can deduce that x is equal to 1. يبقى خلاص أنا عندي هنا ال f of x the same sign. الساين بتاعتها بتاعت الفانكشن f the same sign of the coefficient of x squared. Now we can deduce that f of x is greater than 0 when x is not equal 1. يعني for all values of x بس ما عدا ان x equals 1 هتلاقي الفانكشن equals 0. Next number 3. الحالة الثالثة هي أهم حالة عندي وهي الحالة دايما اللي بتتسأل فيها في الاختبار. لما يكون الديسكريمنانت الموجود عندك greater than 0 يعني positive. في الحالة دي بنقوله there are two different real roots of the equation. أول خطوة هتحدد ال two reals roots أو two roots. هتحط ال both of x is equal to 0. هنستنتج على طول إن two roots are L and M. يعني الأول هتحسب الروتس الموجودين عندك بحل الإيكويشن عادي جدا. طب بعد كده هنعمل إيه؟ إحنا عندنا two roots يبقى إحنا عندنا two intersection points. لو رسمت الرسمة هتلاقي عندك two points. طبعا هنا البوينت دي هتلاقيها L, 0 والبوينت دي هتلاقيها M, 0. كذلك هنا عندك حالتين ممكن يبقى opened up ممكن يبقى opened down. هنا بتلاقي coefficient of x squared positive. طب وهنا بتلاقي coefficient of x squared بتلاقيه negative. كل الكلام ده خدناه قبل كده. لازم نكونوا حافظين الرسمة اللي احنا شايفينها دي. x and f of x. عند ال x equals L عند ال x equals M بتلاقي ال f of x equals 0. ما تنساش الحتة دي. Between the two roots يعني بين الاتنين بتلاقي الساين of the function the opposite sign of the coefficient of x squared. بنقولها كده. طب ال coefficient of x squared كان اسمه ايه لو فاكرين؟ ax squared plus bx plus c. يبقى بنقوله هنا the opposite sign of a. يعني لو ال a positive حضرتك تكتب هنا negative. طب ولو ال a negative هتكتب هنا positive. طب وهنا at the left at the right the same sign. يبقى the same sign of a وهنا the same sign of a. الرسمة دي لازم حضرتك تكون حافظها. Between the two roots the opposite sign. At the right the same sign. At the left the same sign. ما تنساش الحتة دي. أول خطوة عندي بنحدد ال two roots. أو أول خطوة في الأول خالص بتحسب discriminant بيطلع لك greater than 0. معنى كده إن إحنا we have two different real roots.
هنحدد تو روتس توم على اللاين عندهم الفانكشن equals 0 between them opposite sign of the coefficient of x squared. بعض الناس بتقولها مستر the opposite sign of a. طيب at the left at the right the same sign، يعني لو هو positive هتكتب هنا positive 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 between them we will write negative. تعال نشوف example هيكون محدد اكتر شوية من الشغل النظري. example بيقول له اهو determine the sign of each of the following functions. بيديني الفانكشن الاولى f of x is equal to x squared minus 7x plus 12. First, calculate the discriminant. a equals 1, b equals negative 7, c equals 12. سهلة جدا. ممكن تستخدم الكالكوليتر عشان تسهل الموضوع معاك. يبقى b squared يبقى negative 7 squared minus 4 times 1 times 12. نبقى negative 7 squared معناها على طول 49. 49 minus 48 اللي هي 4 times 12 يبقى is equal to 1. طيب انا كده جبت الديسكريمنت equals 1. معنى كده ان ال1 ده هتلاقيه greater than 0. معنى كده ان الديسكريمنت positive. معنى كده ان احنا عندنا two roots. The two roots are real different. طيب الخطوة اللي بعد كده determine the two roots. Both of x is equal to 0. Now we can deduce that x squared minus 7x plus 12 equals 0. دي تتحل بالفاكتورايزيشن عادي جدا. x squared x times x. هتدور على عددين البرودكت تبعهم 12 والسم عندك هتلاقيه 7. طبعا 3 times 4 والاثنين هيكونوا the same sign of the middle sign يبقى هيكونوا نيجاتيف. يبقى x minus 3 times x minus 4 is equal to 0. Now we can deduce that x is equal to 3 and 4. طيب هنرسم اللاين وهنحدد 3 وال 4. هنا x وهنا f of x 3 وال 4. عند 3 وال 4 هتلاقي ال f of x equals what equals 0. خلاص بقى تعال نشوف between them. انت قايل لي between them هنا هتلاقيه the opposite sign of a. ال a ب1 اهي يعني positive. عايز تقول ال coefficient of x squared برضو صح مفيش مشكلة. يبقى على طول هنا the opposite. طب ال opposite للبوزيتيف ايه نيجاتيف يبقى هتكتب هنا نيجاتيف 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 وانت ماشي. طب وهنا خلاص عديت ده خلاص يبقى على طول the opposite. opposite على طول. هنا كتبت انت نيجاتيف من غير ما تكمل اصلا. تكتب هنا بوزيتيف وهتكتب هنا بوزيتيف. باقي بس حاجة واحدة بس انك تطلع الانترفلز او تحدد بالظبط تكتبهم كتابة. طب ازاي؟ هنا ال f of x greater than 0 يعني بوزيتيف. فين وفين؟ في منطقتين. المنطقة الأولى أهي من أول 3 وأنت ماشي كده to the left. من أول 4 وأنت ماشي كده to the right. خد بالك إن ال f of x بوزيتيف في الجزء ده مش عند 3 لأن عند 3 equals 0 وعند 4 equals 0 في الجزء ده. وبالتالي بنقوله f of x is greater than 0 في اللاين كله في الار كلها ما عدا من أول هنا لحد هنا وكذلك ال 3 وال 4. يبقى ال 3 وال 4 دول مش معانا يبقى هنعملهم closed interval. ما تحاولش تحفظ. لو حفظت هتغلط. يبقى نقول له f of x is greater than 0 when x is an element of r difference. Mr. the interval 3, 4. next هنقول لما ال f of x is Mr. احنا قلنا هنا positive هيكون negative. ما between مين ومين؟ between ال 3 وال 4. طيب لما ال 3 وال 4 ال f of x equals 0 يبقى معنى كده ان ال 3 وال 4 مش معاك. يبقى هتقول كده ال f of x is less than 0 لما ال x is an element of ال open interval 3, 4. لما ال f of x equals 0 امتى؟ لما ال x equals 3 and 4. وبالتالي هنا بنهرب من الحتة دي. بدل ما نكتب x equals 3 at x equals 3 and x equals 4 بنقولها على طول inside Mr. two braces اللي هي بنستخدم الست أو أقواس المجموعة اللي احنا بندرسها من زمان. طيب هنقول تنويه مهم هنا إن بعض الناس بالنسبة للأولانية بتكتبها the union of two intervals. يعني يقول لك إيه؟ إن ال f of x هنا بوزيتيف لما ال x موجودة هنا وموجودة هنا. يبقى هنقول ال first interval from negative infinity to 3 و 3 طبعا هتكون open يعني union Mr. 4 and positive infinity وبرضه هتكون open. استخدمت الأولى صح اللي هي دي. استخدمت التانية برضه صح مفيش مشكلة. بكده يبقى احنا انتهينا من درس النهارده. ما تنساش ان الدرس ده ان شاء الله داخل في solving quadratic inequality. يعني من غير حضرتك ما تعرف تعمل determine the sign of the function
بالنسبة للكوادراتيك فانكشن مش هتعرف ابدا تحل كوادراتيك انيكواليتي، فبالتالي الدرس ده مهم جدا، فيعتبر بيتكرر في الدرس اللي جاي او هو اساس للدرس اللي جاي. بكده يبقى احنا انتهينا من درس النهارده. ما تنساش لو عجبك الفيديو واستفدت منه تعمل لنا لايك وشير للفيديو وسبسكرايب في القناه.